هر شهید بشرا سادات حسینی خامنه ای، شهید مصباح الهدی باقری کنی و شهید زهرا حداد عادل. الصلاة الصلاة الصلاة. نماز بر هیکل مطهر اعضای خانواده رهبر شهید انقلاب. الصلاة الصلاة الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا فردا حيا قيوما أبدا، لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وأشهد أن الساعة آتية لا ريب فيها، وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد، وبارك على محمد وآل محمد، وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى اللهم على جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصديقين وحسن أولئك رفيقا. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات، إنك قاضي الحاجات، إنك غافر الخطيئات ومبدل السيئات حسنات، إنك على كل شيء قدير. الله أكبر. الله أكبر. اللهم إن هؤلاء المسجين قدامنا عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمامك، نزلوا بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا، وأنت أعلم بهم منا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم احشرهم مع من يتولون ويحبون، وأبعدهم ممن يتبرؤون منه ويبغضون. اللهم ألحقهم بنبيك وعرف بينه وبينه، وارحمنا إذا توفيتنا يا إله العالمين. اللهم اجعل روحهم في أعلى الليين، واخلف على أعقابهم في الغابرين، واجعلهم من رفقاء محمد وآله الطاهرين، وارحمهم وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. الله أكبر. نماز بر پیکر و به محضر امام زمانمون عرضه بداریم آجرک الله یا بقیت الله، فریاد بزنیم یا حجت ابن الحسن تسلیت تسلیت.
آستین